الحمد لله أنه أمد بعمري حتى شهدت هذه الثورة تقوم، وأسأل الله أن يمد بعمري حتى أراها تنتصر وتزيل من ساحات بلادي كل مظاهر الظلم والخيان والدجل والنفاق. منذ 30 عام وأكثر وأنا أسعى جاهدا، عندما كان الرعب يملأ القلوب، عندما كان الرجل إذا تكلم مع زوجته في فراشه تقول له اسكت فالحيطان لها آذان لكثرة ما دخل للقلوب من رعب ومن تنكيل، الحمد لله أنني أمد الله بعمري حتى شهدت شبابنا وقد نفضوا عن أنفسهم ونزعوا من قلوبهم هذا الرعب وتخطوا حاجز الرعب وأصبحوا يزلزلون عروش الطغيان ويعيدون الحق إلى أهله. وإن شاء الله منصورة أيها الثورة، وإن شاء الله على أيدي شبابنا وأبنائنا سنبني الوطن الأبي الحر، وأن تعود له هويته العربية المسلمة، لأننا خلال 40 عاما فقدنا هويتنا وحيل بيننا وبين ذاتنا. هويتنا أننا مسلمون عرب، لن نكون لا مجوس ولا فرس ولن نكون أذلاء. إن جئت أرض الشام فاقرئ أهلها مني السلام لجندها الأحرار، واقرئ حجار بيوتها بقصيدة تدني القلوب بكشف كل ستار. هذا الممانع صب كل ضلاله فأحالها عذراء دون سوار، وأحال عطر الياسمين وزهرها حطبا يلظي أهلها بالنار. كم مسجد فرق الظلام أذانه، أو مصحف مكنون تحت حجار، كم حرة قيدت تهتك سترها وهي الكريمة تنتمي لنزاري. خان العروبة وهو يهتف باسمها كذبا أضل الناس كل مساري، ويوجه الغربان تعلو فوقنا فيها الحمام مكللا بالعار، فتصب فوق رؤوسنا أثقالها كم بدلت بنياننا بدماري. كم لطخت خبز الجياع بدمعهم ودماؤهم سالت كنهر جاري، لو أنت من هذه الشعوب لمزقت كبداك حزنا للوليد العاري. جنكيز أهون منك شرا عندما برجا أشاد من الرؤوس يماري. من أجل ماذا يا لعين فإننا نأبى السجود على ثرى الفخار. لا لن نذل وإن تذل جبالكم فينا الإباء وفيك كل خوار. أحلامكم سندوسها بنعالنا ونعيد عزة أمتي بفخار، سنعيد مجد محمد وصحابه، جئناك لا ينجيك لوذ فرار. الله أكبر. إن تمضي للجوزاء تأتي خيلنا فلنا بها جند عبيد الباري، وهناك تلقاك السيوف مواضيا عدلا وإن الحق للمنشار. إن الطغاة إذا علوا فعلوهم سبب يبشرهم بقرب تباري. انظر إلى التاريخ إني ناصح ومبشر لك بالصغار العاري، واسأل أنيسة إن جهلت فإنها أدرى بصنع ملاعق الأشجار. ونشيدة للثورة بعد النصر إن شاء الله لتكون النشيد الوطني لها. الله أكبر، الله أكبر، نحن أبناء الوطن. الله أكبر إن دعانا في المحن. الله أكبر، نحن أهل الدار ما طال الزمن. كم تحملنا خداعا ونفاق وخيانات يزينها الرفاق، أمعنوا فينا بتشديد الوثاق، أثملوا الأعين حتى والأذن، قيدت حرائرنا
تهتك سترها، ديست مصاحفنا بداخل حجرها، هبت جحافلنا لتحزم أمرها، تكشف زيف الفرس والمدعو حسن. من حماته وحمصه تأتي التضحيات، تصنع التاريخ حرا للممات، لا يلين العزم من بطش الطغاة، منهما الفجر وتحرير الوطن. من شآم المجد، من جسر الشغور، من حرستا صرخة الحر النذير، من بني غسان حوران النصير، من فرات الدير تحطيم الوثن. مزقت إدلب أثمال الخنوع، وتلاها الأزد من شتى الربوع، لبت الخان النداء فلا رجوع، نحن قوم لا تمزقنا الفتن. في كل شبر من ثرانا ثورة، وهتافنا نيل الشهادة فرحة. بئس الحياة مذلة ومهانة، وعزمنا العيش أو لبس الكفن. والسلام عليكم. الله يعطيك العافية.